السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير احبابنا اصحابنا، الصحة جيدة ان شاء الله. هذا الفيديو غادي نديرها لواحد شي ناس انا نشوفهم هذه 3 4 jours شوية كثروا، واه بانت لي بلي شوية كثروا. اشطاك بلال ما يجيش، بلال اساء الى المغرب، بلال سبنا، بلال نكار الخير، بلال كان يجي، بلال حنا بيناه، بلال حنا طلعناه، بلال يجي يدي دراهم المغرب، بلال دار عنينا نكار الخير، بلال سب المغاربة، سب الجنسية، سب هذه. ما رانيش على كاع المغاربة، attention ما تخلطوش صحابنا ناس المغرب، الله يعمرها دار. انا عندي حبابي في المغرب ربي يخليهم ليا، الله يبارك، الله يعمرها دار. و la plupart تاع صحابي هنايا في فرنسا وسقسوا 80% صحابي مغاربة، ونموت عليهم ويموتوا عليا، وما نجمش انا نصاحب مغربي ونعاين له بلاده. هذه وحده، فهمتوا؟ راني على صحاب هذه الفئة قليله قليله، هذه الفئة تاع هادو اللي يهضروا في الفيديو، فئة قليله ليا عندي انا بابا. غير انا مانيش عارف نضريت درت راسي فيكم وغادي نجاوبكم. bon هذيك تاع la vidéo تاع الجنسية مغربية، باللي انا قلت ما عندي ما ندير بالجنسيه مغربية. يا خويا روحوا la vidéo تاع بصح وشوفوا قبل ما يسقسيني. قلت له انايا كي نروح المغرب دايريني فوق راسهم وعينيهم، يكبروا بيا ويبغوني وما خصني والو، وبلادي الثاني واللي نبغيها عندي، ما خصني والو في المغرب، كل شيء عندي، اللي ندومونديه كاين. شندير بالجنسيه؟ هاك انا قلتها، فهمتوا؟ وزيد هذيك تاع واحد من قال لك باللي واو بلال، على بالكم باللي قالوا لها فرنسا ولا المغرب، قالوا نجي مع فرنسا. وين شفتني يا كذاب؟ وين شفتني انا قلت بين المغرب وفرنسا؟ قالت لي هي شات supporter في la coupe du monde، قلت لها انا كي ما تكونش كاينه الجزائر نسيبورتي l'Algérie، وبانت لي عادي في بلادي، انا جزائري، انا ماشي هندي، واه bien sûr. وكي ما تكون جزائر نسيبورتي فرنسا، parce que فرنسا عايش فيها ونخدم فيها وناكل فيها ونشرب فيها ونرقد فيها ومزوج فيها وعندي ولدي فيها، 30 عام وانا في فرنسا، انا ماشي نكار الملح. و en plus فرنسا فيها des joueurs d'origine algérienne كيما زين الدين زيدان يعجبني، كيما كريم بنزيما ça fait plaisir، كيليان امبابي. وزيد زعما غير انا راني قاعد نعاند فيكم، تسيبورتي équipe ما عندها حتى علاقة مع حب الوطن، دخلتوا كل شيء هذا في هذا، فهمتوا؟ تسيبورتي équipe، ما تلقاش مغربي يموت على البارسا، ما تلقاش واحد مغربي معلق في داره تصويره تاع رونالدو على ما دايس تاع زياش، ثاني هذا ماشي vrai مغربي. تلقى مغربي داير التصويره تاع ميسي وما دايرش حكيمي، ثاني هذا ماشي مغربي. يا برك انا ماذا تاع كانا هذا normalement غادي تفهموها بلا ما غادي نقولها لكم، فهمتوا؟ 4 ولا 3 راهم يعيطوا لي مساكين، الله يعمرها دار ويكثر خيرهم، يعيطوا لي بلال وين تنديروا حفلة، وانا à chaque fois ralentir، à chaque fois نقول لا خطره الجاية، من بعد بانت لي بلي كثرت، صاي الناس راهم باغيني نروح نخدم على روحي. و surtout هادوك les fans تاوعي والناس اللي تبغي بلال، وعلى بالي بلي كاين ناس تبغيني في البلاد في المغرب، باغي تبغي ما تبغيش الله غالب، هذه ما عندك محبة تاع الله، ما تجمش تكلا حالي نتايا بفيديو، يبغوني ما عندك ما تطب، فهمتني؟ ويسمحوا لي بزاف les fans تاوعي، يسمحوا لي والله. وهذا اللي قال لك باللي ça y est تعملوا بدل ما غاديش يجي، داروا حفلة وداروا الموسيقى، شكون اللي قال لكم اني لا؟ ما اني لا والو مساكين، jusqu'à présent مازال يعيطوا لي قالوا لي بلال الارواح، الله يرحم اللي ماتوا لك، الله يرحم الوالدين الارواح. غير انا قلت لهم يا خويا الله غالب، ضروني بزاف.